نحاول نديرو هاد التمرين 3. soit m un nombre complexe de modules racine de 2 et d'argument alpha, z' égale à 1 plus i sur m, ou z seconde égale à 1 moins i sur m. Donc بالعربية m عدد عقدي ذو المعيار racine de 2 والزاوية الفا. اوكي، ونحاولوا نديرو تمرين 1 و 2. donc écrire z' ou z seconde ou z' sur z seconde sous forme trigonométrique. كنقلبوا على الشكل الهندسي ل z' z seconde و z' على z seconde. والسؤال الثاني هو on considère les points A, B et C d'affixes respectifs z', z seconde ou z' plus z seconde. خصنا نديمونطريو بان OACB est un carré. خصنا نبينوا بان OACB مربع حسب دونك لي زافيكس او الملحقات ديال A B، النقط A B و C. اذا اولا نحاولوا نكتبوا العدد العقدي z' z seconde en fonction de m حسب هذا معطيات التمرين. دونك عندنا m كتساوي المعيار او لو موديول اللي racine de 2 مع دونك وعندنا l'argument ولا الزاويه الفا. دونك e i alpha اولا هي racine de 2 cosinus alpha plus i sinus alpha. دونك هنا نجيو نكتبو z'. z' كتساوي 1 plus i على m هي 1 plus i على racine de 2 EI alpha ياك، هي 1 sur racine de 2 ياك plus i sur racine de 2 ياك. وهاد EI alpha نطلعوها هنا، باش نطلعوها هنا تولي EI moins alpha fois E moins I alpha ياك. Donc 1 sur racine de 2 هي racine de 2 sur 2. شنو درنا؟ نضربو racine de 2 لتحت والفوق. دونك غتجيك هي z' كتساوي racine de 2 sur 2 plus racine de 2 sur 2 i ياك fois E moins I alpha. دونك هنا كنتعرفوا على واحد كوسينوس والسينوس اوزوال اللي كنعرفوهم. دونك هذا هو واحد كوسينوس واحد الزاويه تيتا، وهذا سينوس ديال واحد الزاويه تيتا. الا عارفين لي كوسينوس والسينوس اوزوال، هذا هو كوسينوس ديال بي سور 4 ياك، وهذا سينوس بي سور 4. دونك هنا غيكون عندنا هاد تيتا كتساوي بي سور 4 بلس 2 كا بي. دونك شنو عندنا هادي؟ دونك هادي غنسميوها، دونك هادي غتولي هي او اي ياك بي سور 4 فوا او موان اي الفا ياك، اللي كتساوي عندنا اللي كتساوي او اي دونك بي سور 4 موان الفا. دونك حنا جاوبنا على السؤال الاول بالنسبه لزد بريم. زد بريم باش نكتبوها بالشكل الهندسي غتكون كتساوي كوسينوس بي سور 4 موان الفا بلس اي سينوس بي سور 4 موان الفا. رانا دابا زد سكوند بنفس الطريقه نخرجوا زد سكوند. هو الفرق اللي عندنا ما بين زد سكوند و زد بريم هو عندنا ان موان اي على ام ياك. دونك اللي يخرج لنا هنا غتخرج لنا عاوتاني نفس القضيه اللي لقينا، غتخرج لنا racine de 2 sur 2 moins racine de 2 sur 2 moins i racine de 2 sur 2 ياك fois e moins i alpha.
ياك. دونك هنا شنو عندنا نفس الطريقه ديال بي سور 4، ولكن عندنا واحد نديرو هذا السيركل تريغونومتريك ياك. دونك هنا عندنا الكوس وهنا عندنا السين ياك. كنشوفوا دونك هنا اللي عندنا هنا بي سور 4 هي 45 درجه، هي فين كان تيكون عندنا كوسينوس ياك. هنا هو راسين دو 2 sur 2 والسينوس هو سي راسين دو 2 sur 2 راسين دو 2 sur 2 ياك. هنا اللي عندنا سيكون عندنا سينوس هو موان راسين دو 2 sur 2، دونك عندنا هنا دونك عندنا الكوسينوس هنا والسينوس هنا. دونك النقطه ديالنا غتكون هي هذه ياك، وهذه دونك هذه الا كانت هذا هو بي سور 4 هذا هو موان بي سور 4 ياك. دونك هنا هاد الزاويه هذه اللي غيكون عندنا هنا كوسينوس تيتا وسينوس تيتا هو موان بي سور 4. دونك اللي غتخرج لنا هنا هي او موان اي بي سور 4 ياك فوا موان اي الفا. اللي غتخرج لنا في الاخر كيف ما خرجت لنا هنا غتخرج لنا او موان اي بي سور 4 بلس الفا. دونك هنا عملت بالموان بيسكو موان عندنا هنا وهنا، عملت بالموان. اللي غتخرج لنا هي كوسينوس بي سور 4 بلس الفا ياك بلس اي سينوس بي سور 4 بلس الفا. دونك هذا هو زيت سكوند ديالنا. دونك هنا غلطت، هنا موان ياك موان اي بي سور. علاش؟ حيت كوسينوس موان تيتا كتساوي كوسينوس تيتا ياك، ولكن سينوس موان تيتا كتساوي موان سينوس تيتا ياك. باينه بالسيركل تريغونومتريك. دونك الا شتيو الكوسينوس ديال تيتا موان تيتا نفسه، ولكن سينوس ديال تيتا هنا تساوي موان سينوس ديال موان تيتا. هي كتبان لكم بالهندسيا. نحسبوا زد بريم سور زد سكوند ونلقاو لا فورم تريغونومتريك اولا الشكل الهندسي ديالها. بما ان لقينا الاكسبرسيون ديال زد بريم و زد سكوند كنا نستعملوها. دونك هي عندنا هي زد بريم هي او اي بي سور 4 موان الفا، و زد سكوند هي موان اي بي سور 4 بلس الفا. بمعنى اخر هي او اي بي سور 4 موان الفا سور او اي موان بي سور 4 موان الفا ياك. دونك هادي غتمشي مع هادي ياك. علاش هي باش الا دينا هادشي كله لهنا نضربو كلشي في موان غتخرج لنا هي او اي ياك بي سور 4 موان الفا بلس بي سور 4. دونك موان مع موان يمشي بلس الفا ياك. دونك موان الفا غتمشي مع بلس الفا، و بي سور 4 بلس بي سور 4 هي بي سور 2 et donc هي او اي بي سور 2 او اي بي سور 2. دونك كوسينوس بي سور 2 هي 0 و سينوس بي سور 2 هي 1. دونك كتجيك هي ايغال اي. فوالا. دونك السؤال الثاني عن نشوفوا المعنى الهندسي ديال هادشي اللي لقينا، لا ريبريزونطاسيون جيومتريك ديال شنو لقينا. اوكي. دونك غيكون عندنا النقاط A B و C. A دونك لا فيكس ديال A هو زد بريم، لا فيكس ديال B هو زد سكوند، ولا فيكس ديال زد ديال C هو زد بريم بلس زد سكوند. وقالوا لنا خصنا نبينوا بان او ا سي بي. دونك الا درنا بحال هكا هنا هذه او، دونك او ا سي بي خصو يكون عباره عن، خصنا نبينوا بان هذا مربع ولا ان كاري. نديروا خاصيه المربع ياك.
دونك شنو الخاصيه المربع ولا الخاصيه لي كاركتيرستيك دان كاري؟ لا mesure ديال لي كوتي mesure de ces côtés هي elle est égale donc كلشي donc OB égale OA égale OC égale CB ياك. وهذه عندنا محققه علاش؟ حيت AOA شحال هي ZA ياك moins ZO ياك موديل هكا باش نحسبوا المسافه. دونك هي زد بريم موان زيرو ياك حيت زد او هي زيرو و زد بريم اصلا لقيناها هي او اي بي سور 4 موان الفا. الموديل ديالها هو واحد دونك هي واحد. نفس الحاجه في زد سكوند غنلقاو بالنسبه لبي زد بي موان زد زيرو هي غتلقاها هي زد سكوند والموديول زد سكوند غنلقاها هي واحد. وغتبقى لنا نحسبوا سي بي و سي ا باش يكونوا هما تساوي واحد. سي بي مسافه سي بي هي زد بي موان زد سي ياك. دونك هي زد سكوند موان زد بريم موان زد سكوند ياك. دونك هي الموديول ديال موان زد بريم والموديول ديال موان زد بريم هو الموديول ديال زد بريم هو واحد. ونفس الطريقه غنلقاو حتى سي ا كتساوي الموديول ديال سي ا تساوي واحد. دونك دابا فيريفينا اول كونديسيون ياك. لا بروميير كونديسيون اي فيريفيي لا mesure ديال tous les côtés est égale à 1. ça veut dire que OACB راه سي ان لوزونج معين. دابا خصنا نبينو بانه مربع. باش نبينو بانه مربع خصنا نلقاو بانه عندنا واحد هنا زاويه قائمه. هادشي خصنا نبينو بان هذا زاويه قائمه. راه عاونونا دوكو اللي قبل فين بينا بان زد بريم على زد سكوند كتساوي اي. دونك هنا علاش كتصلح لنا هذه هي باش نعرفوا مثلا نشوفوا زاويه ا او بي ياك. غنحسبوا دونك هي زد بي موان زد او على زد ا موان زد او. دونك عقلوا ديما على هاد الخاصيه حساب ديك لارغومون ولا الزاويه ديال ما بين واحد جوج متجهات في الاعداد العقديه. هذه هي لا فورمول اللي كنستعملو. زد سكوند زد بي عندنا هي زد سكوند ياك. زد او هي زيرو وزد ا هي زد بريم وزد او هي زيرو. وحسب السؤال اللي فات لقينا بان هذه كتساوي اي. يعني هذه كتساوي او اي بي سور 2. دونك هاد الزاويه هذه غتكون كتساوي دونك زاويه ا او بي ياك غتكون كتساوي بي سور 2 بلس 2 كا بي ياك. حيث كا كتنتمي لان ولا لزد. وبالتالي زاويه قائمه. اذا هنا عندنا واحد الزاويه قائمه وعندنا كاع حساب لي كوتي كلهم متساويين. ومنها فعندنا حنا واحد المربع. دروسي بوان ايما هو الموقع اللي غادي يساعدكم للنجاح. حنا تحت الاشاره ديالكم ما عليكم غير تسجلوا في هذا الموقع باش تحصلوا على الدروس والتمارين المراجعه بالتصحيح ديالهم.